السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة مطبخ أم ريتاج. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة والأحوال ديالكم مزيانة إن شاء الله. اليوم غنقدم لكم تشكيلة من المملحات لذاذ بزاف ومذاق هائل وراقي، وتشكيلات بطريقة سهلة ومميزة. بقاو معايا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير لهذه المملحات. بالنسبه للمقادير، عندنا زبده نباتيه 125 غرام، نص ديال الطاسه واللي متوفر عندكم في الدار. بالنسبه للزبده عندنا بيضه بحجم كبير، 3 الفرماجات، نص كاس ديال الزيت، ما يعادل 100 مليلتر، العطريه ديال الحوت، واللي عنده ضمه البنه ديال السمك يديرها، اللي بغى يدير العطريه الحوت كيبقى اختياري. المهم كتعطي هي المملحات واحد المذاق اللي رائع بزاف. لا موطارد معلقه صغيره، شويه ديال الهريسه، واللي عنده هذه غبره الحاره كتكون مدقوقه حتى هي زوينه، وبودر ديال الثوم، ملحه، بزار، 600 غرام ديال الدقيق، ما يعادل 5 ديال الكؤوس ديال العنبه، ورشيشه من الخميره ديال الحلوه، غير رشيشه. وبالنسبه للماء، نص كاس ديال الماء. وخليكم معنا باش تشوفوا الطريقه ديال التحضير. خوينا الطحين دابا نديرو الزبده، عندنا نص ديال العلبه ديال الزبده، 125 غرام. عندنا الفرماج، عندنا شويه ديال الهريسه، معلقه صغيره د لا موطارد، رشيشه من البودره ديال الثوم بشويه حيت باقي نقدروا نسمو بها، معلقه صغيره تاع الابزار، معلقه صغيره العطريه ديال الحوت، شويه ديال الملحه، حيت مع الفرماج كتجي مالحه، رشيشه ديال الخميره شويه، تقريبا شي غرام، جوج غرام هكاك. هي الساشيه فيها 8 غرام. الزيت، والبيضه باش نجمعوا العجينه. دابا غنحاولوا نرملوها مزيان بحال ملي كنبغيو نديرو لاباط بغيزي.
كنرملو مزيان، عاد كنجمعو بالماء. غير الماء حاولوا ما تكتروش بزاف، ما تجيش جاريه، ما تجيش قاصحه بزاف. كنخدمو غير بالاصابع حتى كنجمعو العجينه، كنرملوها مزيان كتجي مرمله. من بعد كنجمعوها بالماء، حاولوا ما تكتروش الماء، حاولوا تجمعوا العجينه، ما تتعلك ما والو، غير تجمع صافي وتبقى. من بعد ما جمعت العجينه نحاول نقطعها على 4 ديال الكرات. ربعة الكرات كل وحده باش غادي نقسموها. بالنسبه باش غنقسمو، عندنا وحده غنقسموها بالهريسه وشويه ديال التحميره، الاخرى غنقسموها بالبوافون وبودره ديال الثوم، وحده غنقسموها بالزعتر لاكبر، وحده غنقسموها بالفرomاج. ندير وحده بالزعتر، نحاول نجمعو بشويه بشويه بهاد الطريقه، تيتجمع فيها الزعتر مزيان. كنحاولوا ندخلوه مزيان هنا. نزيدو واحد شويه، العجينه خصها ما تجيش جهاريه بزاف، خصها تجي شويه ناشفه باش تقدري تخدمي بها كي بغيتي، ما تلصق لك حتى شي حاجه. دابا غنحاولوا نجمعوها، نتوما كما لاحظتوا دخل مزيان، ويبقى تبقى غير الطريقه ديال التزيين. عاوتاني غنزينو بنفس المكون باش اللي درناه لداخل هو اللي غنزينو به من الفوق. بالنسبه للعجينه الثانيه ندير شويه ديال البودره ديال الثوم، شويه ديال البوافون، واحد شويه،
ونخليو باش نزينو به. المهم انا غنعجن ولا خصني غنزيد بنفس الطريقه. كنحاولوا نعلكم مزيان كيتجمعوا دوك المكونات كامله مع العجينه. بهذه الطريقه نحاول نزيد واحد شويه هنا. الطريقه حاولوا تعلكم مزيان باش تدخل دوك المقادير لداخل العجينه مزيان صافي. وكنجمعوه بنفس الطريقه ديال الزعتر. بالنسبه للعجينه الثانيه نديرو فيها الفرomاج. حتى هو بنفس الطريقه كندلكوه مزيان كيدخل كامل في العجينه بهذه الطريقه هذه. هما ساهلين بزاف ما فيهمش زعما الخدمه بزاف. من بعد ما دخلنا نحاولوا ندخلو مزيان باش العجينه كامله يدوز هذاك فرomاج ولا ديال الزعتر يدخل مزيان باش كاع العجينات بعد كنجمعو. الطريقه بالنسبه للثالثه عفوا الطريقه الرابعه نديرو شويه ديال التحميره شويه ديال الهريسه تقريبا معلقه صغيره. كنحاولوا نجمعوا. هي من الاحسن اذا كانت عندكم كي قلت لكم السودانيه غبره كتجي غزاله شويه. هاد الهريسه كتكرفس شويه في العجينه ولكن نحاول نخدموها غير بشويه. حاولوا كيف ما قلت لكم العجينه ما تخليوهاش جاريه ما تكونش كتلصق كاع نهائيا تجي شويه واقفه باش حتى من كتكونوا كترشموا بالطابع كيكون شويه ما كتلصقش لكم حيت ما كنستعملوا لا طحين لا حتى شي حاجه. كتلون كامله حتى هي كنجمعها بهذه الطريقه. شويه هذه جرات لي شويه على ود الهريسه
ولكن شويه جاتني بحال طلقات لي واحد شويه، ولكن من الاحسن اللي عنده هريسه مدكوكه في الدار يديرها. بالنسبه ها هما دوك 4 ديال التشكيلات، هادي بالزعتر، هادي بالبوافون بودره ديال الثوم، هادي بالفرماج احمر، وهادي بالهريسه. دابا غنحاولوا نديرهم نغطيوهم بالسلوفان مده ديال نص ساعه، من بعد عاد باش نرجعوا نوريكم الطريقه ديال التشكيلات اللي غادي ندير. والتشكيل كيبقى اختياري، اللي بغيتو نتوما تقدروا ديروه. تقدروا تغطيوها هكا ولا كل وحده تغطيوها بوحديتها. من بعد ما دازت نص ساعه، بالنسبه لهذه ديال الزعتر غنديروها حيت غنخدموها بلا مرشم. نحاول نطلقوها هكا بالطريقه. بالطريقه حاولوا تلقوها رقيقه، تكون حاولوا تجي في نفس ديال زعما في مستقيمه في نفس العبار، متجيش بلاصه غليظه بلاصه رقيقه. بالطريقه صافي غنحاول نحطوهم في واحد البلاطه بالطريقه باش نخشيوهم في الكونجيلاتور يشدوا شويه راسهم. من بعد عاد غادي نقطعهم. ونهضم شويه. من بعد هذا ما حربلتو ديال الزعتر بنفس الطريقه غندير ديال الهريسه. نقطعو على 4 طريقه. هو نحاول نديرو بهاد الطريقه، نحاول نحربو مزيان بهاد الطريقه. وغنحاول ندير بحال هكا، نحاول نرقق من الفوق ونغلط من التحت باش يجي على شكل مثلث. ملي نكون كنقطعو نديرو بحال هاد الطريقه هادي، نحاول نرققو هكا من التحت هكا، من التحت يبقى غليظ ومن الفوق رقيق. من بعد كنقطعو من كيجمد شي شويه كنقطعو بحال هكا. داكشي اش غنديرو في المجمد باش كيشدو راسهم شويه مزيان.
بالطريقه. ملي كنحطو في البلاطو كنعاودو حيت بحال كيتحلو شي شويه تيطيخا، نعاودو بنفس الطريقه. باش يجي متقطع مزيان. غنستمروا بهذه الطريقه ونخليكم معايا بلا ما نسالي. الحقيقه هما ساهلين في الخدمه وبالزربه، ما يديروهم الواحد يديرهم في الكونجيلاتور هكا كيصبروا في الكونجيلاتور وكيبقاو بمذاق زوين، يخرجوا غير واحد شويه دغيا تمنيت تقريبا ربع ساعه صافي كيوليو مزيان، تيصلحوا الماكله بلا ما تسخنيهم بلا حتى شي حاجه، كيجيو غزالين. من بعد ما حربلت هاد جوج شكيلات دابا نخشيو للفريغو وهانتوما معانا باش نوجدو الشكل الثالث. بالنسبه للشكل الثالث ديال الزعتر والفرماج حاولوا نطلقوه مطلق مزيان، تكون طبقه رقيقه. حاولوا نطلقوها رقيقه بزاف. حاولوا تكون رقيقه بزاف، تجي رقيقه. بالطريقه حاولوا نرسموا بهذا النرجم. كما شفتوا كنرسموا بهذه الطريقه هذه. والمرشم كيبقى اختياري، كل واحد وشنو كيدير. بهذه الطريقه كنحاولوا نستغلوا اي بلاصه صغيره.
من بعد ما حطيت هادو هنا، هادو غنحاول ندير فيهم شويه ديال الفرماج والزعتر. هاد الفرماج شويه هشيتو واحد شويه، ما كان طويل، بهاد الطريقه شويه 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 دغيا كيذوب غيلصق. غير شويه وشويه الزعتر من الفوق بهاد الطريقه. شويه الزعتر صافي، وغنكملوا بهاد الطريقه. غنديروا كلشي. من بعد ما درتهم كاملين، درت لهم فروماج والزعتر، دابا غنخشيوهم في الفران عفوا. وها نتوما ودوزو معايا في الشكل الرابع. دابا العجينه الرابعه نحاولوا حتى هي نطلقوها بالطريقه. من بعد نديرو بهاد المرشم. نرضى بالطريقه كما شفتوا. الديكور ديالها حتى هي كيجي زوين. نمشوا بالطريقه ونستمروا بهذه الطريقه. خليكم معايا تنساليو. بالطريقه بحال هكا نحطو هنا. نستمروا بهذه الطريقه تنساليو. الديكور ديالها زوين، كيجي زوين وراقي غزال. من بعد ما قاديتهم بهذا الشكل هذا، مع واحد شويه ديال الصفر البيضاء، درت لها واحد النقيطه ديال الحليب. نحاولوا ندوزو لهم هكا بشويه.
غيشو من الفوق باش كيعطيو واحد اللمعان زوين. نحاول نكملهم كاملين بهذه الطريقه. هكا طريقه كنديرو غير شويه ديال البوافون هنا الوسط، نحاولو نديروه غير هنا. ونستمروا في هذه الطريقه ونمشيو للشكل الثالث. بالنسبه للشكل الثالث من بعد ما خرجتو من الفريغو كما قلت لكم نحاولوا نقطعهم رقاق بهذه الطريقه باش كيجي مثلث واضح وباين هكا. نحاولوا نسربوهم حيت كيدوب دغيا. بالطريقه هانتوما كما شفتوا بحال هكا. صافي غنستمر بهذه الطريقه حتى نكمل هذا الشكل ودوزو معايا في الشكل الثالث. بالنسبه للشكل الثالث غنخدمو غير بالمقص بهذه الطريقه. حاولوا نديروا بهذه الطريقه، حاولوا تسربيو حيت العجينه ملي كتطلق ما كتعاودش عاوتاني كاع تقطع نهائيا. بحال هكا طول ونقطعو بالزربه. كان هذا هو الشكل النهائي ديال المملحات ديالنا بتشكيلات ساهلين وبساط وجو غزالين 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 في المذاق. كنتمنى تجربوهم وخاصكم تجربوهم حيت كيجيو غزالين وحسن ما تشريوهم تصاوبوهم حيت ساهلين بزاف. كما هادو ديال البوافون ها هما، هادو ديال الهريسه، هادو ديال الزعتر والفرماج، وهادو ديال الزعتر بوحدو، عفوا هادو ديال الفرماج غير من الفوق فيهم غير الزعتر والفرماج ولكن من الداخل فيهم الفرماج حمر. كان هذا هو الشكل النهائي. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم وما تنساوش كما تنقول لكم ديما اللايك وتبارطاجيو الفيديو اللي عجبكم باش نزيد نعطيكم اكثر واكثر من الوصفات اللي تنعرف، وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء ديالهم. وبالنسبه للناس اللي جات في القناه كنقول لهم مرحبا بكم في القناه وشكرا على المشاهده والصحه والراحه.